الفرصة تلعب دور كبير في الحياة. ضيفتي النهار اليوم استغلت الفرصة وعملت على موهبتها اللي خلتها تدخل الفن من بابه الواسع. معايا اليوم زولا، مرحبا بك. ميرسي شيماء، بك وهلا. زولا تخيرت سواء في معيشة في الجود أو في دار الفشوش على أساس المعرفة أو les contacts ولا على أساس الموهبة؟ اسم تاع جعفر قاسم bien sûr زاد لي معيشة في الجود، يعني كنت قادرة نمد أكثر c'est sûr، mais parce que tout simplement c'était le début. ما ندمتيش على الخيار هذا؟ Non، و même لو كان زعما نعاود نتزوج، اللي نخيرو باش نتزوج معاه يقول لي يعني تحبسي الخدمة نحبس. كثير ربما في الميدان يقول انه زوجك رجل اعمال او زوجك السابق رجل اعمال معروف. خوني وما تكذبش عليا. الشهرة ام المال؟ دراهم. تلاق انا je suis contre اللي يبينوا بزاف حياتهم في les réseaux sociaux. انايا je souffre en silence، je montre rien à mon fils وما نهضر له والو، نحب يطلع équilibré. قلتي انه الطلاق ماشي عيب وقلتي انه يروح واحد يجي 10. جاتني bizarre انه يهضروا عليا في الصفحات وفهمتي، جاتني très bizarre. À un moment donné ندمت شويه. Impossible زولا تستعمل فضايح ولا تستعمل هاد الامورات pour le buzz.